النهاردة هعمل معاكم فتة الفراخ بصوص الزبادي على الطريقة الشامية بطعمها الرهيب المميز. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير واشترك في القناة. اول حاجه في وصيتنا هنجيب طاسه هنحط فيها شويه زيت غزير، ونجيب عيش لبناني نقطعه مربعات، والكميه حسب رغبتكم من 3 ل 4 ترغيفه، ونحمره لغايه لما ياخد اللون الذهبي الخفيف بالشكل ده. او ممكن العيش بعد ما نقطعه نحطه في الفرن ينشف وياخد اللون الذهبي، بس لما بيتحمر في الزيت بيدي نتيجه احلى. بعد كده هنجيب الطاسه بتاعتنا هنحط فيها معلقه من الزبده او السمنه و3 فصوص ثوم مهروسين. اول ما ياخدوا اللون الذهبي الخفيف هنحط معلقه من الكزبره ونقلبهم، وربع كوبايه من الخل، وهننزل عليهم على العيش ونقلبهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بيدي طعم حلو قوي للعيش ومميز للفتة. هنجيب الحلة ونحط فيها 3 معالق من الزيت ومعلقة من الزبدة أو السمنة، هننزل عليهم 3 كوبايات من الرز بعد ما غسلناه على طول. هنقلبهم لغاية لما الرز ياخد طبقة من الزبدة عشان يطلع مفلفل معانا. بعد كده هنزوده بالشوربة وتكون سخنة لغاية لما الشوربة تغطي فوق الرز، أو ممكن مية سخنة بمرق الدجاج ونغطيه ونسيبه يستوي معانا. في الوقت اللي الرز بيستوي معانا هنجيب شرايح الفراخ وكمية حسب الرغبة. أنا هنا جايبة نص كيلو. هنبتدي نتبلهم بالملح والفلفل والبابريكا والثوم بودرة والبصل بودرة. بعد كده هنجيب الطاسة هنحط فيها معلقتين من الزيت. أول ما يسخنوا هننزل بشرايح الفراخ ونسيبهم لغاية لما ياخدوا اللون الذهبي، وبعدين نقلبهم على الناحية التانية. بعد كده هنعمل صوص الزبادي. هنجيب كوبايتين من الزبادي ومعلقة كبيرة من الطحينة وفصين ثوم مهروسين. هننزل عليهم بشوية مية صغيرة سخنين عشان الطحينة تدوب معانا، و3 معالق من الخل ورشة ملح ورشة فلفل، ونقلبهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنبتدي نجهز طبقات. طبق الفتة بتاعنا هنجيب العيش المحمر ونفرده. انا هنا ما بضيفش اي شوربة لان بحب اضيف الرز وهو سخن، بيخلي العيش يطرى معانا وفي نفس الوقت بيبقى طعمه مقرمش. ونضيف صوص الزبادي على الرز ونفرده. بعد كده ننزل عليهم بالفراخ بعد ما قطعناها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنضيف طبقة تانية من صوص الزبادي وننزل عليه بالمكسرات بعد ما حمرناها، او ممكن حمص حسب الرغبة، بس انا بفضلها بالمكسرات. او ممكن ما نضيفش مكسرات او حمص وناكلها كده مفيش مشكلة. وبكده خلص معانا احلى طبق فتة فراخ. مش هتاكلوها غير بالطريقة دي، جربوها وبالهنا والشفا.